عليكم الإخوان. دونك في هاد لا فيديو غادي نهضروا على لا جيستيون ديال لي كوموند. هنا اللي تيهمنا لو باك اوفيس ديال ستور ديالنا هو البلوز امبورطون. يعني شحال من واحد تيقول لي اكسل راه كانوا كيخدموا به الناس في لي زاني 2000. دابا راه حنا في 2020، راه 20 عام من مورا هذاك الشيء. الا انت باقي غتخدم بالاكسل مالغري هاد لي سي ار ام اللي ديفلوباو كاملين وهاد لي بلاتفورم اللي كاينين كاملين، راه عندك شي مشكله نورمالمون. اللي تيقول لك اكسل باش دير لي كوموند ديالك راه باقي في العصر الحجري، مازال ما وصلتوش لا تكنولوجي. من باش انت تعطي ليكيب ديالك مثلا واحد فيشي اكسل وتدخل شي بنت ما عارفاش تمسح لك واحد 10 لي كوموند وتونجستري وشي يدخل وشي ما يدخلش وشي نمره غالطه وما كاين حتى شي حاجه فيشي محطوط في اكسل. ماش من جيستيون هادي ديجا ما عندها حتى شي قيمه. باش نخدموا اوجوردي كاينين دي بلاتفورم اللي تيكون نيت ستور ديالك هو اللي تيدخلوا الناس يدوزوا فيه لا كوموند، وفي لو باك اوفيس ديالو اللي تشوفوا غير انت بوحدك تما تيطيحوا عندك لي كوموند، وفي هذاك لو باك اوفيس نيت كدير لا جيستيون ديالك. دونك انا غادي نوريكم اون بلاتفورم اللي خدام بها انا اللي هي اباز دو بريستا شوب، واللي انا مديفلوبيها شخصيا راسي، وزيد عليها بزاف ديال سميتهم ديال لي زوتي اللي زيدهم انا. بيان سور انت كديبيوتون مثلا الا كنتي ديبيوتون راه ما تحتاجش باش تجيب ديفلوبور وتخلصو حتى هو تخسر عليه دي فخي باش يصاوب لك اون بلاتفورم بحال هادي، وانت مازال يلاه بادي ما غاديش تحتاجها فريمون. فهادوك لي زوتي ما عندك ما دير بهم، عطا الله لي زوتي اللي مرخص واللي غابيدمون في الفينونسمون غادي تستخدمهم وغادي تستافد منهم احسن ما انك ديفلوبي حتى يولي عندك لو فوليوم وتولي فريمون خاصك شي حاجه اللي هي بيرسوناليزي وتبقى خدام بها سيغ لو لون تيرم. ما بغيتيش تبقى تخلص دوك لي فري مونسويل اشاك فوا ولا اللي تخلص لي فري باغ كوميسيون. ديك الساعه تجيبو ان ديفلوبور تخلصو اون فوا بور توت وتيصاوب لك لا بلاتفورم اللي بغيتي على حساب لي بوزوان ديالك انت وتتبقى خدام بها. ديك الساعه هي اللي تديفلوبي وتتبقى تزيد على دي موديفيكاسيون تزيد على دي ميزاجور. دونك غادي نمشيو دابا للباك اوفيس ديال السيت ويب ديالي، انا نوريكم كومون سا مارش، وغادي نشوفوا لا ديفيرونس ما بين ستور انو وغادي نشوفوا يو كان. غنشوفوا شكون هو اللي فريمون لائق للاي كوميرس، شكون هو اللي قريب من لا جيستيون ديال الاي كوميرس. وبيان سور راه غادي تشوفوا لا ديفيرونس، غادي يبان لكم الفرق ما بينكم وما بين لي فيشي اكسل وداك الروين. الاخوان هذه هي لا بلاتفورم باش خدام انا شخصيا. سي اون بلاتفورم اللي بازي سور بريستا شوب اللي هو ان سي ام اس غراتوي و اوبن سورس، تتانستالي في لو سيرفور ديالك وتتخدم به. بيان سور انا زيد على بزاف ديال لي زوتي ديال لي موديل. بالنسبه لك الا كنتي كديبيوتون وانت ما عندك حتى شي باك جراوند في الديفلوبمون، ما تعرفش تانستالي، ما غتعرفش تزيد داكشي اللي غتحتاج في لا بلاتفورم بلا ما تصدع راسك، لان ماشي فريمون اوبليجي عليك يكون عندك هادشي، وماشي اوبليجي تخسر الفلوس في هادشي ماشي هو لا بريوريتي كيف ما شرحنا في لا لوسون ديال الكابيتال. خصك انت تحط هذاك الفلوس انجيكتيه في شي حاجه اللي غتدخل لك الفلوس. ما بلاتفورم غادي تخسر عليها بزاف وفي الاخر ما غتدخل لك والو، راه ما عندها حتى شي قيمه. باغ كونطخ الا من بعد وليتي كدير ان فوليوم كبير وعندك لي كوموند كثار وداكشي كامل، راه تتولي اوبليغاسيون عليك تكون عندك اون بلاتفورم اللي جامعه لك كلشي لي دوني ديالك، و ان ميم طون تجيري فيها، و ميم طون تتبيع فيها، و ميم طون تدير فيها كلشي، في بلاصه ما انك تبقى شاك فوا كدير ابونمون مونسويل تتخلص شاك موا داك لو بايمون ديال اون بلاتفورم ولا تتخلص باغ كوميسيون. وتقدر تسدلك ديك لا بلاتفورم غيمشيو لك كاع لي برودوي اللي انت حاط فيها، غيمشي لك كلشي، خصك تعاود تصاوب عاوتاني وتعاود امبورتي دوك لي برودوي والكاتالوج ديالك تحطو وتعاود تدير فيها البيكسل انسي دو سويت. دونك ديك الساعه تيولي اوبليجي خصك بلاتفورم اللي تبقى ثابته وستابل. دونك بالنسبه لهاد لا بلاتفورم لي بيان في ديالها، دونك عندنا هاد لي فيلتر هادو تتفلتري فيهم، هادشي بيان سور كاين في كاع لي بلاتفورم. الحاجه الوحيده اللي ما كايناش بيان سور في سيغتان بلاتفورم هما هاد لي زيتا. دابا بالنسبه لي بلاتفورم اللي تيكونوا ديال دروب شيبينغ بزاف ما تيكونش عندهم هاد لي زيتا، تيكونوا عندهم ليطا كيف ما قلنا كيكونوا 5 ديال لي زيتا. شنو هما لي زيتا؟ واش لا كوموند تخلصات ولا ما تخلصاتش، واش تليفرات ولا ما تليفراتش، واش كاين ريفوند. دونك 5. حنا بالنسبه لينا في الاي كوميرس نحتاجو بزاف ديال لي ستاتيو، وتنحتاج نبقى انا نكريت اوطون دو ستاتيو كيف ما بغيت. بحال دابا مثلا غير لانولاسيون راه عندنا بزاف ديال لي ستاتيو ديال لانولاسيون. عندنا لي زانولاسيون بور بوت فوكال، كليون نون فيابل، عندنا بور لي نون ريبونس، بور لي روتار دو ريبونس، عندنا بور لي روبتور دو ستوك، لي زافي بيرسونيل، peut-être les fausses mesures. دونك سي تشرا واحد الكوموندا واحد البرودوي وما لقيناش لا ميزور ديالو، مثلا واحد الخاتم ما جاش، ما عندناش ديك العبار اللي بغا هو، دونك تتعاني ديك لا كوموند. المهم هنا علاش تنديروا هادشي كامل انولا بور موديفيكاسيون باش نعرفوا اكزامبل علاش تيتانيولاو لي كوموند بزاف.
تندرسوهم. الا عرفنا مثلا لي كوموند راه تيتانولاو لينا بزاف مثلا على حساب لي روبتور دو ستوك، البرودوي ما تنبقاوش نلقاو عند الفورنيسور صافي تتانولا لا كوموند. دونك هنا تنحاولوا نحلوا هذه المشكله، تنحاولوا نمشيو نقلبوا على ان برودوي اللي غنلقاو فيه لا كونتيتي كبيره ما غاديش يتسالف في لو ستوك، باش كوم سا نيفيتيو هذوك لي زانولاسيون غير بور روبتور دو ستوك وانسي دو سويت بور كاع لي زوتر ستاتيو تاعهم. تنحاولوا نلقاو اون سوليسيون باش نهبطوا لو طو ديال لي زانولاسيون. هنا بالنسبه لا كونفيرماسيون كذلك لا كونفيرماسيون تنديروها باغ فيل او باغ مومبر ديكيب باش نعرف شاك بيرسون من هاد البنات مثلا اللي خدامين عندك في الكول سنتر ديالك شحال هي لا رونطابيليتي ديالهم ولا برودكتيفيتي ديالهم. تنشوف شاك جور شحال تكونفيرمات كل بنت من في ليكيب عندي، تنشوف لي كونفيرماسيون اللي دارت باش تعرف لا برودكتيفيتي ديالهم كيفاش دايره. كذلك تنشوفوا باغ فيل، تنشوفوا شنو هما لي فيل اللي فيهم لا بيرفورمانس مزيانه. دونك هنا ملي الا ما عندكش هاد لي ستاتيو كاملين سا فا اتر تري ديفيسيل انك تعرف هاد لي دوني كاملين. دونك هنا هاد لو سيستيم تيسهل عليا كامل، تنجري غير باغ مثلا بغيت نعرف باغ اكزومبل لي كوموند لي ليفراتهم مثلا كوثر مع وليفراهم عبد الرحمن مثلا في كازا سوبوزون، بغيت نعرف لي كوموند لي كونفيرماتهم كوثر وليفراهم لي عبد الرحمن سور كازا بلانكا ما يطلعوا لي دابا كاريمون كاملين. هنايا غادي نعرف اكزاكتومون شحال هو لو نومبر ديالهم، وغادي نعرف اكزاكتومون شحال هي لا برودكتيفيتي ديال هذوك لي زيكيب ديالي انا، واش كاين فريمون دي ليفريزون واش ما كاينش. كذلك نقدر نشوف دوطخ فيل ونقدر نشوف دوطخ مومبر ديكيب ونقدر نشوف بزاف د الحوايج، نشوف لو سيت واش بيرفورمون على لي كونفيرماسيون اللي تيجيو من الواتساب، على لي كونفيرماسيون اللي تيشدو من لا باج ديال فيسبوك، من الميسنجر، من لي كومونتير انسي دو سويت. هنا باش تعرف تضبط اكزاكتومون لا برودكتيفيتي ديكيب. دونك هذه هي لا بلاتفورم ديالي. دابا غنشوفوا لي بلاتفورم الاخرين اللي كاينين ونشوفوا الفرق ما بيناتهم، شكون هي اللي قريبه فريمون من الاي كوميرس لوكال من سي او. هذا الاخوان بيان سور هذه هي لا بلاتفورم ديال يوكان. دونك هنا اللي تلاحظوا بان لا بلاتفورم ديال يوكان ما عندها حتى شي علاقه بالسي او دي. الا شفتي هنا لي ستاتيو، عندك لي ستاتيو ديال دروب شيبين، عندك لي ستاتيو واش خلصتي ولا ما خلصتيش، واش ليفريتي ولا ما ليفريتيش. دونك هنا لي روتور، لي زانولاسيون، لي رومبورسمون، داكشي كامل ما عندكش في هاد لي ستاتيو كامل. تو تري ليميتي في لا جيستيون في الباك اوفيس ديالك، ما يمكنش كتخدم بها بالاي كوميرس، ما تقدرش تزيد دي ستاتيو بيرسوناليزي على حساب ليكيب ديالك، ما تقدرش تزيدهم على حساب لافيل باش تعرف اكزاكتومون لي كوموند اللي تيتليفراو لك في كازا بوحدهم بارابور لمراكش بارابور لاكادير، تشوف فين كاين الروتور كثر وفين كاين لانيلاسيون كثر. دونك هنا ما عطيك حتى شي داتا. دونك غير تدوز لا كوموند هذه سي سورتو ادابتي بور دروب شيبين. اللي شويه يخدم دروب شيبين وي سي فري مزيانه ليه. اما بور اي كوميرس لوكال و بور لو بايمون على ليفريزون راه الباك اوفيس تري ليميتي. غادي تقولي لا خصك تشد هادشي وتاكسبورتي اون اكسل باش انت يلاه تبدا تزيد هذوك لي ستاتيو، المهم حريره هذيك ما بقيتي. دونك ما فين هي لوبتيميزاسيون باش تربح الوقت، انت غادي كتضيع في الوقت. دونك الا غادي تخدم في بلاتفورم خصها تسهل عليك ماشي صعب عليك. هذا هو اللي تنقول انا. دونك كيف ما قلت هذا هو لا غروند ديفيرونس. دونك هنا بالنسبه للباك اوفيس ديال يوكان ما فيش اون ادابتاسيون. دونك بتاتر الا زادوا فيه مثلا تقدر تزيد لي ستاتيو ديالك وتبقى تفلتري داك الشيء كامل، راه بيان سور غادي تكون اون ميور سوليوشن. مي بور لانستون ما حد الباك اوفيس فيها باقي بهاد لا فاصون، راه مازال الي ادابتي بلوس دروب شيبين كو اي كوميرس كاش على ليفريزون. دونك دابا نشوفوا لا تروازيام بلاتفورم اللي هي ستورين. دونك هذه الاخوان هي لا تروازيام بلاتفورم اللي كاينه. دونك ستورينو راه حتى هي بيان سور معروفه. دونك هنا الا لاحظنا في الباك اوفيس ديال ستورينو بيان سور انا هادو يوكان وستورينو غير درت فيهم دابا ان تيست باش نشرح لكم لا ديفيرونس بالنسبه للدراري يلاه بادين، وحتى بالنسبه اللي باغي يخدم بهاد لي بلاتفورم ما باغيش يخسر الفلوس مع ان ديفلوبور يصوب ديالو، راه يقدر يعرف دابا شنو لا ديفيرونس وشنو بالضبط يسيبلي في اون بلاتفورم. دونك هنا الا لاحظنا في الباك اوفيس ديجا كاينين لي زيتا، وهنا عندنا كيفاش نفلتريو باغ ايطا. انا بغيت نقدر نعرف شكون هما لي كوموند اللي باقيين اون اتونت، اللي تكونفيرماو، اللي تانفوياو، اللي تخلصوا، اللي مازال ما تخلصوش، اللي رجعوا روتور، اللي تانيلاو. ونقدر شنو نقدر نزيد كاع واحد لو ستاتيو ما لقيتوش هنا مثلا، بغيت نعرف غير اللي تكونفيرماو ليا في كازا بوحدهم. تنجي الجيستيون ديال لي زيتا، تندير نوفو وتناجوتي واحد ليطا نقدر نسميها مثلا كونفيرمي باغ واتساب.
اجوتي. دونك هنا الا مشيت لي كوموند راه بيان سور غادي تكون عندي، هاي عندي ديجا حنا كنا دايرين. دونك هنا نقدر ندير كونفيرمي كازابلانكا، كونفيرمي رابا، نقدر ندير كونفيرمي طنجة، ندير اي حاجه. دونك انا تيبقى عندي الفيلتراج باغ ستاتيو. دونك انا باش نولي نعرف شحال عندي اكزاكتومون لي زانولاسيون، مثلا ندوز في الشهر كامل واحد 100 كوموند، غادي نجي نفيلتري نشوف غير لي كوموند اللي تانوليو، غيطلعوا لي مثلا 10. دونك انا عرفت عندي 10% من 100 كوموند عندي 10، دونك 10 لي كوموند. نقدر عاوتاني نفيلتري لي كوموند اللي مثلا لو بغيت نعرفهم يتكونفيرمون باغ واتساب، ندير فيلتري غطلع لي هاد لا كوموند عندي وحده انسي دو سويت. دونك انا غابيدمون نقدر نحدد الطابلو دو بور اللي دوينا عليه قبيله. لا بلاتفورم تتعاوني غابيدمون، ماشي بحال خدام مثلا بان اكسل اللي يقدر نغلط غير شي حاجه تمحى لي كلشي، تونغوجيسترا مشى الفيشي اكسل، سورتو ما كنتيش دايرو كلاود. دونك هنا تيكون ريسك داكشي بزاف وديباسي، يعني تيضيع الوقت بلا فايده. هنا راه غابيدمون عندك لا بلاتفورم، او ميم طون تتبيع فيها وانستالي فيها البيكسل ديالك في الفيسبوك، و ميم طون تدير سي اون بلاتفورم دو جيستيون، تجيري بها كاع لي كوموند اللي عندك وبلي ستاتيو كلشي منظم. دونك هادي ستورينو بالنسبه لي انا هي لا بلو ادابتي لاي كوميرس لوكال بالكاش على ليفرازون. بالنسبه لي يو كان سي اون بلاتفورم لي بلو ادابتي بور دروب شيبينغ، بور دي بايمون باغ كارت بونكير، ماشي بور لو بايمون كاش على ليفرازون. غيبقى واحد السؤال اللي غادي يبداو يسولوا لي الدراري بزاف، او لو طو دو كونفيرسيون، واش يو كان الطو دو كونفيرسيون ديالها طالع بارابور لستورينو. دونك هنا فاش غادي ندوزو لا دوزيام لا فيديو بروشين باش نهضروا بزاف على الماركتينغ ونشوفوا لو طو دو كونفيرسيون شنو باش يتحكم فيه وشنو ما يتحكمش فيه.